كارثة. لقد دخلت امرأة النار في هرة. يا مسلمون، امرأة دخلت النار في قطة، في قطة دخلت جهنم في قطة، حبست القطة فلم تتركها تأكل من خشاش الأرض ولم تطعمها فدخلت النار، والحديث في الصحيحين. ودخلت بغي زانية من زواني بني إسرائيل الجنة في كلب، في كلب، مش ممكن أبدا. بغي، امرأة زانية محترفة في الزنا، مرت على كلب يلهث الثرى التراب، فعادت إلى بير مية، عادت إلى بئر ماء، فخلعت موقها وملأت موقها خفها زي الحذاء، ملأته ماء وقدمت للكلب فشرب. يقول الحبيب: فغفر الله لها بذلك. إذا كانت الرحمة بالكلاب تغفر الخطايا للبغايا، فكيف تصل